اوروبا ليج سيكون البارتينوبي نابولي اللي باش يلعب ضد ارسنال. خطيره والهدف الاول للانتر. 1-0 للانتر، 1-0 للانتر. هدف مباغت في اقل من 3 دقائق من اسرع الاهداف في تاريخ الديربي. ديربي الغضب بديربي مادونينا، ينطلق بغضبة سباليتي، بغضب الانتريستا. النيراتزوري الجريح الاوروبي ينتفض في مباراة المادونينا. 1-0 للجراند انتر، 1-0 الهدف الاول. هذه الكرة كيفاش دارت، الدفاع ما يضغطش، يمشي بيريزيتش على القائم الثاني، تتحول على القائم الاول، ترجع 1-0 عن طريق اللاعب الاوروغواني. ليج والسبعة المونديال. خطيرة والحارس ممتازة للتعادل، فرصة لإدراك التعادل. مباراة من نار، مباراة كبيرة في هذه البدايات هنا في السانسيرو. 1-0 الانتر، ولكن ميلان موجود وردة الفعل. أول هدف في هذا الموسم الإيطالي في 30 لقاء بين سكوديتو والكالتشيو والكوبا. سجل 6 أهداف في الكاس مع جينوفا، والثنائية مع الميلان اللي موجود في السيمي فينالي أيضا للكوبا. عن طريق متوسط الميدان القادم من الخلف فيسينو، ارجع في النص في كرة بالوسط، والكرة الهدف الثاني خطيرة، والهدف الثاني مرة أولى مرة ثانية، والحارس يتألق دوناروما، والدفاع الضغط واضح جدا والتفوق أوضح. الانتر ممكن يحسم الدرج. وبيونتيك الميلان 19، بيونتيك تمشي كرة الفريق الميلان، محاولة التوزيع، كرة على القائم بالراس، وفرصة التعادل تهدر من الميلان. كرة للتعادل ضاعت من الفريق الميلاني، ورا كانت عن طريق اللاعب لوكاس باكيتا. باكيتا كان قريب جدا البرازيلي من معادلة الارقام، تقريب من اول فرصة من اول كرة. اليارديني ماشي كرة للاعب دامبروزيو، توسع كرة خطيرة، شالاغنو، والكرة ترجع مرة اخرى لباكيتا. باكيتا خطأ وانذار في راي، فما مسك يستوجب الانذار الحكم. ماذا سيقرر السيد ماركو غويدا على خطأ اللاعب دامبروزيو المطلوبة. ترجع 1-2 ممتازة الانتر، انتظار التسديد، والحارس الحارس دوناروما. كرة أخرى ملعوبة بامتياز للفريق الانتريستا، يلعب الكرة شالانوغلو، والكرة خطيرة، يشوط شالا، والحارس يتصدى بامتياز سمير هاندانوفيتش. مباراة ممتازة وديربي مثير. وبعد 20 دقيقة بالكاو للينيا، والكرة تتهيأ لفريق الانتر، فرصة قتل المباراة بالهدف الثاني، التوزيع والدفاع شالانوغلو، والكرة ممتازة في منطقة الجزاء، وزع كرة الحارس للانتر الآن، كرة في الرواق، يعاني كالابريا، عرضية، والهدف الثاني يهدر بطريقة غريبة. الهدف الثاني يضيع بشكل غريب جدا. القاضية من فيسينو، فيسينو القادم من الخلف، كرة ركنية، ركنية الانتر الباحث عن الثاني، والحارس دوناروما. ترجع الكرة مرة أخرى، التغطية والاندفاع، ورودريغيز ورقة صفراء مستحقة، ورقة صفراء على السويسري. أي شوط وأي دقائق، أي متعة وأي إمتاع. الديربي ديل مادونينا، عرضية الثاني، فيها الهدف الثاني، فيها الهدف الثاني. رودريغيز البرازيلي، وباكيتا يغسل كرة، باكيتا يغسل كرة في خطأ للإنتر. ايه خطأ للإنتر. سباليتي يتفوق في الشوط الأول تكتيكيا على جاتوزو، حتى على مستوى الانتر يتواصل. هدف في البدايات وهدف في الخواتيم، على خطأ يستفيد منه الآن فريق النيراتزوري. صافرة الحكم ماركو غويدا. إذا كرة ستلعب ترجع الكرة مرة أخرى ميلانيستا، كرة ملعوبة طويلة، لمن الأفضلية؟ فما خطأ، الحكم يقول الإنتر، الحكم يقول الإنتر. وجمهور سانسيرو الميلانيستا كان يمني النفس بأن يكسب هو الفاول. خطأ واضح ضد الثابتة مهمة جدا في الدربيات وفي المباريات القوية بالراس، وفرصة الهدف الثاني ضاعت، فرصة قتل الديربي ضاعت، فرصة كبيرة، فرصة كبيرة. شكله شكرينيار، شوف الكرة بالراس، نعم هو شكرينيار كان ممكن يسجل الضربة القاضية. يمشي الكرة مرة أخرى، بروزوفيتش على القائم الثاني بالراس ركنية، الحكم زاد 2، يمشي شالانوغلو، خطيرة، والكرة على القائم الثاني وتحولت ركنية. خطيرة الكرة الثابتة، الميلان يكتسح بالكرة الثابتة وخروج بهذا التواجد وهذا الإبداع، ممكن يجيب الثاني، يستاهل الثاني، يستحق الثاني. شوط الاندفاع، شوط الحوار والثنائيات، شوط التألق هجوما ووسط. أرجنتيني بالنسبة لتشكيلة الميلان، خروج جاليارديني، يمشي جاليارديني، ممتازة وامتياز للحارس دوناروما، ممتاز رقم 5
ما يلعبش بورخا، ما يلعبش كاندريفا، يلعب مفاجأة الديربي في السيران. يقرب الهدف الثاني، يتشم الهدف الثاني، قاعد يسخن، الراسية تاتي والثاني ياتي ايضا الهدف الثاني لفريق الانتر ميلانو. هدف مستحق، الهدف الثاني عن طريق الهولندي الطاير، ستيفان ديفري، ستيفان الهولندي، يسجل ثاني هدف. قلت لك هدف يتشم، هدف يتحدينا في المقابل، 1 ضد 1، مان تو مان اوروبي، والثاني وهذا هدف اخر. يمشي الانتر مات السهل الان بالثاني، ولكن على الميدان يبقى كل شيء ممكن. هدف، لماذا لا يستجيب اللاعبين في دخول الفترة الثانية احسن مما كانت الشوط الاول والفترة الاولى؟ نفس الشيء، نفس الانتر الان يستعد في يوم المشاكل. بيوني تمشي الكرة على القائم الثاني، الراسية دوناروما بالبوكس، وتروني يستعد للدخول، الكرة تمشي بالراس، الهدف الأول باكايوكو يشعل فتيل الديربي الفرنسي، يضرب كرة ويرجع جمهور الميلان 2-1 من أول خطة، من أول عفوة، من كرة ثابتة بنفس طريقة هدف الهولندي، يسجل الفرنسي 2-1 في ديربي يصبح مجنون، في ديربي يصبح مامول، يتأمل فيه الولد والوالد يتأملان في الكامباك والريمونتادا. إذا يذيع ماتش كل يوم. الآن في أولى دقائق تفوق الميلان، قد يرجع الميلان ويفسخ الثاني. هذا هو التغيير الثاني، يغادر رودريغيز، أبو إنزاغي سجل دوبليت 2-1. ترجع كرة محاولة أوت صحيح. الآن في 2-1 باش يخاف الانتر. الآن الميلان يحاول، الانتر من جديد، فرصة الثالث، حط مراوغة، حط الثانية، الحكم يتيح، ارجع للخطة، فاول. سلامات اللطف عليك من الشد العضلي والشد العصبي والشد الذهني والشد الكروي والشد التلفزيوني والشد والرباط الصليبي يا جويدا. الارجنتيني يمشي ويحط الثالث بكل قوة يضرب وكرة تدخل في الشبكة ثالث مرة. 3-1 للانتر، كرة فيها برشا شك والحكم يقول العب، تصورتها خطأ فاول ولكن الحكم يقرها بينالتي، والكالتشو دي ريغوري تجيب الثالث للانتر، ممتازة. ينطلق الهجوم، التوزيعة ممكن، وين بالراس يا بيون. الكرة الإيطالية لاعب في الثمانينات مع الذئاب. كرة مازال الديربي، يرجع سوزو، يمشي سوزو، والهدف الثاني. قلت لك مازال الديربي، ما نعرفش علاش الإحساس في 2 بلاش. قلت لكم الانتر ما نعرفش، متناقض مع نفسي. ماذا في 3-1 و20 دقيقة ما زالت، حسيتها ما زالت، فما شكون قال لي ما زال.